بتمني خدود تكون ممتلئة ووجه أكثر نضارة من غير حقن أو عمليات تجميل. زهقتي من مظهر الوجه النحيف اللي بيخليكي شكلك مرهق أو أكبر من عمرك. النهاردة هشارك معاكم وصفة طبيعية اتشهرت بين كتير من السيدات، بتحسن من مظهر البشرة وبتدي حيوية وإشراق، بالإضافة إلى نصائح مهمة هتساعدك في الحصول على وجه أكثر امتلاء بشكل صحي. شوفي الفيديو للنهاية، لأن السر الحقيقي في الوصفة فقط، بل في الطريقة الصحيحة لاستخدامها. أهلا بكم حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. أول مرة تشوفوني فاشتركوا حالا في القناة بالضغط على الزر الأحمر زر الاشتراك وتفعيل رمز الجرس على الكل، علشان دايما لما ينزل فيديو جديد تكوني أول واحدة بتتفرج عليه. وفضلا حبايبي وليس أمرا، لايك للفيديو. قبل ما اتكلم عن اي وصفة لازم نعرف نحافة الوجه دي بتكون مرتبطة بعوامل كتير جدا، زي فقدان الوزن بشكل سريع او بسبب قلة النوم، الجفاف ونقص شرب المية، التوتر والاجهاد، وخصوصا كمان العوامل الوراثية. فعشان كده العناية والصحة بتلعب دور مهم جدا في مظهر الوجه. لكن في وصفة طبيعية رائعة بتساعد على الامتلاء بشكل سريع ونفخ الخدود. هنحتاج إلى معلقة صغيرة من العسل الطبيعي، معلقة صغيرة من الزبادي، ونص معلقة صغيرة من زيت اللوز الحلو. بنبدأ بخلط المكونات كلها كويس مع بعضه، وبنحطها على بشرة تكون نضيفة، وبنسيبها حوالي 20 دقيقة، وبعدين بنغسل بالمية الفاترة. بنكرر الوصفة دي 2 إلى 3 مرات أسبوعيا. العسل هنا بيساعد على ترطيب البشرة ويديها مظهر صحي، أما الزبادي بتحتوي على عناصر مغذية بتساعد على نعومة البشرة، وزيت اللوز الحلو فبيساعد على ترطيب الجلد وتحسين مظهره. مهم جدا كمان نهتم ان احنا نعمل تمارين للوجه، زي نفخ الخدين وحبس الهواء عدة ثواني، او الابتسام الواسع وتثبيته لعدة ثواني، او تكرار التمارين يوميا. حاولي تشربي مية كفاية، نامي كويس، تناولي غذاء يحتوي على بروتين ودهون صحية، تجنبي الحميات القاسية او فقدان الوزن بشكل سريع. وافتكري دايما ان امتلاء الوجه بيعتمد بشكل كبير على الصحة العامة والوزن والعوامل الوراثية. مفيش وصفة في يوم وليلة بتسمن الخدود بشكل دائم خلال ايام قليلة. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش الضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناة، واكتبي في التعليقات ايه الموضوع اللي انت عايزاني اتكلم عنه في الحلقة الجاية. اشوفكم على خير، وما تنسوش اللايك والشير.